سولف وياه سيدي، سولف سولف سولف. باوع باوع. سولف وياه. هم ذولا. سولف وياه، هذا سولف ابن عم وياه. ابو بكر البغدادي. صحيح. ابن عم صحيح أبو بكر سيدي. البغدادي، ولده مقتولين. صحيح. وهو قاتل هنا، يدعي انه من النور. سيدي، هو كان يرمينا بالقناص. عيني. عمي مقرفوش وين؟ عمي عقيد ركن عيسى عثمان. مقرفوش وين؟ صحيح. نفس الجرة جروه. هذا هناك. والله من صار في هاي الهمر؟ اي عيني شيء. والله سيدي. سيدي. هذا من سوى شكو داعش اليوم، لفت لحيت ابوه. على والدك. رخصتك، دير بالك دير بالك دير بالك. الله يرحمه. الله وياه. هذا داعشي وكلب ابن كلب. هذا يدعي نفسه مسلم، هو كافر. هو كافر ومن الكفرة، وهابي. سيدي، اذا تسلمه لا تسلمه. ماكو تسليم. امر لا تزعل. سيدي، حتى لو امر دواء نقتل. والله هسه اقول له سيدي اذا هديت. لا، اذا توديه على السجن. ابد ما ينفع. ما اذا ينفت سيدي، انت لو كاتله بمكانه. ما يطلع. يو يو يو، ورمه ورمه. سيدي. سيدي، هذا مقرفوش. اذا ما نقتله سيدي، نحن راح نقتله، ما نخليه يوصل لامر لواء. مقرفوش موجود. المو من قوته خليه يرتاح. يلا يا ولد. هذا ارجع يا ولد. ما يصير ما يصير، ممنوع احد يضرب شباب، ممنوع. المو وياه، خليه يرجع. ها؟ وين اللواء؟ لا تجيب لي على المؤتمر.